عمرنا في حياتنا شفنا بشاعة الجرم في هاد الحي هذا. هاد الجريمة هذه غطات على شلة جرائم في العالم شفناهم. كاينين الناس اللي تبطروا عليهم الاعضاء ديالهم وكل جزء من الجسد تلاح في بلاصه وتم الجمع ديالهم والناس عرفوا شكون اللي قتال وشكون. اما هذه راه جريمه في واضحه النهار مع الربعة العشيه. حتى المواطنين تا هما كيتحملوا المسؤوليه، حتى المواطنين. واش الامه تاع بنادم كانت كتفرج حتى سيدي يكونوا هاد الناس خايبين ولا يكونوا زينين؟ نتوما فكوهم ودير الله خير. على الاقل ما يموتش واحد فيهم، هما راه ماتوا بجوج، هذاك مات وهذاك مات. الا جينا نحللوها علميا انا خويا مات وهذاك تا هو يعتبر راسو مات، لانه هو حكم على راسه. باش تضرب وتقتل وتشرق وتقزر، هنا راه كاين فرق ما بين ضربتيني وقتلتيني وطحت وما بين ضربتيني وقتلتيني وشرقتيني وفصلتيني. هذه راه جريمه فيها تشويه جثه، فيها التفصيل، فيها راسو مسكين يرجعوا للطوبسي ديال الوفاه يشوفوا مسكين شحال من دقه ليه في راسو. هادوك الدقات ليه في راسو راه لا اله الا الله، راه واخا يكون بنادم جمل ما غاديش يعيش. وهما بعدا هادوك الناس عندهم تكوين عصابه اجراميه، ماشي غير واحد اللي اقتل، هما ثلاثه، يعني ثلاثه مخططين للجريمه. كانوا مع جوج ديال النهار جالسين فوق الكروسه ديال مول الخبز دايرين غينيا، تيعاقروا الخمر تما، تيتهلوسوا تما، تيديروا كلشي تما بشهاده الجميع. مول السوارت كان حاضر، مول الخبز كان حاضر، اي واحد في هذاك السوق تنحملوا المسؤوليه انهم شافوا كل شيء. مول السوارت بعدا على وجه الخصوص، مول السوارت اللي كاين تما راه شاف كل شيء، هذاك الراجل كل شيء شافه. اللي حرف الشهاده وما بغاش يشهد ويقول الحقيقه راه قال لك الله سبحانه وتعالى يوم تشهد عليهم ألسنتهم وايديهم وارجلهم بما كانوا يعملون. الحمد لله غدا امام الله غيكون القاضي احكم الحاكمين وغيكونوا الشهود ملائكه، ما نحتاجوا حنا كاع هاد الناس يشهدوا ان اليوم الدنيا وغدا الاخره. شحال قدهم يعيشوا هاد الناس؟ قال لك تحسبوا ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله امواتا بل احياء عند ربهم يرزقون. حشومه كاع حنا في دوله الاسلام والمسلمين وتيوقع هذا الشيء. حنا في الحقيقه هذوك المجرمين قتلوا فصلوا، متفقه معاك، ولكن حتى المواطنين قتلوا فصلوا، حتى المواطنين قتلوا فصلوا، لانكم كنتوا كتشوفوا. على الاقل عيطوا للامن يجي يعتق ديك الساعه. واش هذا الامن حنا غنخرجوا كل مواطن حدا بوليسي؟ كيقول لك الناس الامن ما دايرش خدمته. شكون قال لكم الامن ما دايرش خدمته؟ نتوما المواطنين ماشي رجال، نتوما اللي ما درتوش خدمتكم. واش المواطنين بغيتي يخرج لك كل مواطن معاه بوليسي يمشي معاك للسوق، يمشي معاك للمدينه، يمشي هادشي بزاف، هادشي كثير. راه نتوما المواطنين اللي كتعيشوا في هذاك السونتر خاص تكون عندكم واحد النفس تضربكم على الغيره على بلادكم وتضربكم على ولاد بلادكم. واخويا هما المحابق كيصاوبوهم اليوم ما خلاوهمش في الشارع، فكم كوا غتضربوا النفس على واحد كيموت حداه، هو ما دارش خير حتى في الشجيره، كيفاش غيديروا في روح؟ هادشي اللي شفنا ما عمرنا شفناه. انا بعدا على وجه الخصوص حتى ما يكونش كاع زهير خويا نلقاه غير مواطن عادي كياكل في العصا، كون اكيد انني غندخل وغنفك وغندير قصارى جهدي نديرها وخلنا ناكل العصا. وانا هذاك النهار كاع اللي وقعت فيه الحادثه جيت لقيت خويا ميت وكليت العصا كيضربني امام الملأ، كلشي كيشوف، ما فكونيش انا ولا حتى حاجه ما عندي مع هذاك السيد. ولو لقيت اللي جيت شفت خويا ميت جاتني الهستيريا. راه لو غولوفي في الكاميرا ضابط الامور، كاين كلشي في لو غولوفي ديال الكاميرا. شدني سلخني مزيان، خشاني تحت منه، ضربني على يديا، ها هي بقى كاع مبراد، ضربني على فخذي، ضربني على راسي، انا مستعوج ليا حنكي. انا بعدا في طريقه السيد وليت باغاليزي كيعوج ليا فمي من هذيك الضربه اللي ضربني على راسي. باقا نمشي ندير سكانير، باقا ما ساليتش. باش خويا الدنيا عامره عندنا، ما كاينش كيفاش ندير. امي مرا كبيره، ما كاينش السيده امات المرحوم مريضه، ما كاينش غيقابل الناس. يعني حنا واخا مرض واقفين. انا البارح مشيت عند الطبيب نفساني في العشيه، خرج لي ميكا ديال الدواء، ما كنعش في الليل. فهاد السيد انا ما فهمتش حاجه وحده اللي ما فهمتهاش، هو انه كان كيضرب ويتسارح. انا كنشدد على هاد النقطه هذه. انا ما بغيتهمش يحكموا عليه في شي الاخر، يشوفوا هاد المسطره هذه في حق هاد السيد، يشوفوا هاد المساله هذه كيفاش انت كتضربو وكتسارح وكترجع لبلاصتك وتعاود تنوض ضربو وكترجع تسارح، والناس عندها القلب كتصور
شادين تليفونات كيصوروا فيديوهات من الفوق، حشومه كاع، عيب وعار. شوف اخويا، هذه قرعه الزيت معلقه في كل بيت، اليوم عليا وغدا عليهم. غدا ممكن توقع اي حاجه. هذاك السوق تاع زين الدرعي بعدا اصلا ما فيش النظام، كاينه خروقات كثيره، كاين كلشي كيدار تم امام الملأ، كلشي كيشوف، كاينه الحقره، كاين القوي كياكل الضعيف. هذه هي الصراحه اللي كاينه، كاين القوي ياكل الضعيف. الا كنتي انت متريني مزيان وصحيح وكذا عندك جنويه كبيره ممكن تحكم هذاك السونتر كامل، الدايز ما يدوز والغادي ما يمشيش. حشومه باش نكونوا حنايا هادشي يكون وقع في كوكي، كون اكيد ان ما كانش غيوقع هادشي، اكيد ان الدراري غيتدخلوا. هادشي يكون وقع في سيدي عبد الكريم، كون اكيد ان الدراري غيتدخلوا. هادشي يكون وقع في الثانيه، كون اكيد ان الدراري غيتدخلوا. انا ما عرفتش علاش موالين عزيب الدرعي مات لهم القلب هذاك النهار، مات لهم القلب والضمير بجوجهم. ساكنه عزيب الدرعي على وجه الخصوص، ما كنعممش، ماشي كل شيء، وحتى ولاد قريه الشمس من هذا المنبر كنقول لكم ماشي كلهم، ماشي ولاد القريه كاملين خايبين. حتى حنا وقع لينا مع هذا المشكل نعممو ونقولوا هذوك الناس لا تنعرفوهم نيت من زمان، خدامين هنا في السوق، عمرهم ما هزوا فينا الراس، عمرهم ما هزوا فينا العين. صراحه الله كاينين الناس كتخدم على وليداتها، كترزق الله، كتروح تمشي بحالتها لدارها. اما اللي مجرم وعنده سوابق راه باين، بنادم اللي كيكون فايت جوج سوابق عدليه راه باين داكشي. حنا ما غاديش نقولوا الله يستر العيوب، حنا ماشي شغلنا في داكشي. حنا دابا هاد الدري غتعوضوا لينا شي حاجه مثلا، وخا يحكموا عليه بالاعدام كاع ويعوض لنا هذاك الاخ، ما يعوضوش لينا، وخا يعطينا عمره ماشي غيحكموا عليه هذاك الدري كان خويا، كان صديقي وولد خويا، وزيدون الحمد لله الذي عافانا بما ابتلى به الكثير من خلقه. هذا السيد شهاده الجميع هنا في هذه البلاصه اللي كيسكن فيها كيقول لك السيد متخلق، الله يعمرها دار. الناس في اقطاب العالم ما تتعرفوش باقا كتبكي عليه دابا الان. هذا من حسن الصدف ديالو، لان ربي كيبغيه. هو شوف هذاك السيد شنو هو العمل اللي دار مع الله، خلى الله اذا احب عبدا في الارض نادى ملائكته في السماء احب عبدي. حسدوا على البنيه الجسمانيه ديالو، حسدوا على اخلاقه، حسدوا على الميزه اللي كان كتميز بها على الجميع. ربما كانت فيه شي حاجه ما كايناش في عباد الله، هذيك الحاجه اللي ما كايناش في عباد الله هي اللي ادت لهذا المشكل هذا. هذاك السيد حنا ما نكرناش اننا حنا عندنا خلاف معاه، فعلا كان عندنا خلاف معاه على الاخت ديالو، فعلا هادشي ما نكرناش. كان شي داز عليه 5 سنوات ودرنا لك تنازل. وهاد الناس اللي كتقول لك اختو دارت ما اختو دارت، اتقوا الله في ريوسكم، اتقوا الله. تتوما عندكم البنات، تتوما عندكم الدراري، ونفرضوا هاد الدريه معصومه من الخطا ما غلطتش، هاد السيده راه غلطت وحنا مشينا ديكلارينا به، والضابطه القضائيه دارت خدمتها وغلبوا فينا الناس. رباه خرج في لايف كيقول انا طلبوني الناس قالوا لي يا ودي دير لي تنازل، وقلت للمراه ديالي دير لي تنازل، يعني باش تعرفنا حنا اسره مسالمه، ما بغيناش نبقاو نجرو معاك في المحاكم مع انك ظالمنا، ظلمتينا، درنا لك تنازل، ماشي خوف منا، درنا لك تنازل غير باش ما تبقاش العداوه بين الدراري، درنا لك تنازل باش تعطينا التقار بهذا المفهوم، درنا لك تنازل تسامحنا معاك، قلنا لك سير الله سمحنا لك في حقنا سمحنا لك فيه، واش بقاش اكثر من هذا؟ حنا راه ولاد الناس، لان انت كون اختك وقع عليها هذاك المشكل معنا مع خونا ما غديرش لنا تنازل على وجه الحقيقه. اي واحد وقع عليه هذا المشكل ما غيديرش تنازل. وكل اش كيقول الدريه قلت عقلها، دريه مراهقه ما كتعرف والو، استدرجها ضحك عليها بهذا كان في العمر ديالها شي 16 عام بحال هكاك. الناس كتقول 14 عام، لا الهضره ما كايناش، كانت في عمرها 16 سنه. وقع عليها خلاف معاه، وصلت للضابطه القضائيه وزيدوا نروح حشومه، نخرجوا امام الراي العام وامام العالم في مواقع التواصل. وراه تما خاصهم يرحموا النفسيه ديالتنا، يرحموا باننا عندنا خوتنا، يرحموا باننا عندنا بزاف ديال الحوايج تسترا على بزاف ديال الحوايج. ملي مشينا للضابطه القضائيه راه قلنا الحقيقه، ملي مشات الام ديالها قدمت ديكلاراسيون قالت الحقيقه راه ما كذبتش. ملي مشات ديكلارات وضبطوا الامور وتعتقل الدري ووالديه وداكشي، جاو عند الاخت الصغيره تيقول لها تيديري لي تنازل وكيطلبوا فيها. شفنا حنا ما عندناش الرباح في انه يمشي للحبس، دابا اللي عطى الله عطاه بهذا المفهوم. وهي اصلا ما كانتش هنا الطفله، البنت ما كانتش هنايا، يعني مني دارت لي تنازل قررت انها تغادر هي كاع هذه المدينه.